عودي سعلومتي، خل نروح مشاي الامام الكاظم. يا معودين دقعدوا وسكتوا. هاي يما شبيك؟ قابل احنا وين رايحين؟ رايحين للزيارة، شبيك عصبي؟ اللي تريد تطلع تلبس عباية وبوشية. عمي ما دام سعلومتي لا يخلينا نزور لا هاي، خلي نسوي مجلس للإمام الكاظم أحسن ونطلب مرادنا، ومنها نعزم أهلي ونعزم الجيران ونسوي هالمجلس. ايه نسوي مجلس ان شاء الله، بس تعالي قل لي واقفة قبل لا تخابرين اهلك، سوي حملة للبيت لان يجي النسوان عيبين تدرين بيهن. سوي حملة للبردات للبيت، حضري لك طبخة زينة، مو قبل كضيت الموبايل وتخابرين اهلك. عزيزة عمي، صدق تحجين؟ طلعت الشيعة تشوفه موسى بن جعفر أملها من بعد غيبة طويلة بالسلام يرجع لها. خايبة حنين حنين، وش تعي شوفي وش قطوفة الجيجارد ارسل استقبال والشاي هذا مقلوب. تعاي تعاي بسرعة ركضي، عيبين علي النساوين هالسيل لا لحد. عمي والله ما أدري. شايال يضربوي الفطيرة. هلا، واحنا بيت ابو سعود، هاي اليومكم جيرانكم مسوين ملاي الامام الكاظم، معزومين ان شاء الله. انتو بيت ابو هذا بيت ابو سعود ابو قذله؟ لا خالة، احنا بيت ابو سعيد، ايش بيك هاي اللي وراكم؟ بعد بيت ابو سعود ابو المولد. ايش بيك هاي اللي وراكم؟ لا مو بيت ابو المولد. ها ذكرتكم بيت ابو سعودي، هذول اهل المحلي الاسواق. لا يا اسواق يا اسواق. شاياهم انتو. اهو شو ورطنا هسه اني. هلا، واحنا بيت ابو سعود، هاي اليومكم جيرانكم مسوين ملاي الامام الكاظم، معزومين ان شاء الله. هلا وات، بس على كيفش فلشت الباب. قال الرسول صلى الله عليه واله وسلم الباب تندق 3 مرات، رابع مرة تروحين البيت كام. كل ساعة دقي الباب مو سمعنا. عزي اني ما دقيت هواي. المهم معزومة على الملاية. هلا وتبش ام التباشيش، اقول لك تبوشه باعي، باكر انا وعمتي مسوين ملايه وتعاي مو ما تجين، تمام؟ هلا وبيك حنان، ماشي هسه اقول لعمتي وان شاء الله نجيكم اليوم. بس عافيه لا تجيبين جهالك. شنو؟ ما اجيب جهالي؟ لعد والله ولا اجي. من هسه تتامرون علينا؟ هو مجلس مال كاظم، شنو جهال ما نجيب؟ شنو؟ والله عادي جيبيهم بس لا تزعلين. عطروا مجلسكم بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولا بأس بالثانية. اللهم صل على محمد وآل محمد. لقضاء الحوائج وشفاء زوارك زوارك يا مسموم، زوارك خطارك خطارك، هاي الناس خطارك. زوارك زوارك يا مسموم، زوارك خطارك خطارك، هاي الناس خطارك. هذا الغريب.